بالله كون كنت انا الا ما جاو ال gendarmes، والله لا دابا الرب، والله تنجبد لي 24 فيل وغدير المرق وغنجبد الفيديوهات لل gendarmes وغادي يشوفوا ديك الفيديو هذاك. السلام عليكم وبركاته. في فيديو جديد في قناة ماروك 850. هادشي اللي غنشوف في هذا الفيديو هذا بزاف، هنا غتعرفوا باللي ان الشناقه ما فيهمش الرحمه. اجي نشوفوا اول باول شوف حتى نتوما غيضر لكم خاطركم كيف ما ضرني خاطري انا، على بركة الله. وهذا بشحال؟ هذا 24000. المهم غير باش تفهموا، هاد الدري هذا كيدخل السواق وكيشوف الاثمنه ديال الحولي وكيقارنوا باش الناس هي تعرف. شد هاد الحولي بخصوص هذا البيع والشراي قال ليه 24. زيد، هاي سلعه 24000 ما فينا. دابا هذا 24، هذا 24 وبزاف عليه، ولكن الغريب في الامر هذا الشيء اللي غيوقع من وراء هاد اللقطة هذه فاش قال ليه 24. سمعوا مزيان وانتم غتحكموا. عيب لا والو. هذا اكبر جيعان انا شو في المغرب ككل. الانسانية ما كايناش، لان هذا شناق ماشي كساب، يعني هذا غير شاري وباغي يبيع. الا ان ماشي عيب انك تشوف تعاود تبيع، ولكن خاص يكون الصدق، خاص يكون الصدق في الكلام ديالك. اسمع. 20000 معقولة ولا؟ سمعتوا اش قال؟ قال لي 24، وسولو الدري اللي كيسجل قال لي واش 24 معقول؟ قال لي 24 ما كاينش، 24 الثمن ديال البيع. ولكن انت هو ضعيف شوية الخوت. ضعيف شوية، هذا ما فيه والو اصلا، هذا ما فيه ما يتكال. 24 وباقي خاصو اصلا يمشي ياكل وحتى العام الجاي عاد باش تعيد به. ماشي زعما سمين ولا كذا. لا زوين وخا ضعيف، وخا ضعيف زوين. هنا نقزت واحد المراة قالت لي مسكينه، قالت لي واخا ضعيف راه زوين. يعني هذيك المراة بحكم الناس يعني انهم كاين اللي ما عندوش باش يشري، ولا كاين اللي مثلا كيكون ميت لها الراجل وما عندهاش باش تشري، اي حولي كيبان لها باش كتسكت الوليدات. شوش قالت مسكينه؟ ياك ياك خدام لك هذا. قالت لي مسكينه بالنسبة للمسكين فهو راه يعمر العين. هو قال لها مسكين، قال لها واش خدام لك؟ قالت لي وراه خدام. هذا شحال هذا قلت؟ 24. عاد اكد لي قال لي بشحال قلتي هذا؟ قال لي 24. هاد اللي كيبيع شاد الشنه قال لي 24، غير باش تعرفوا ال discours فين غادي يمشي. واش هذا خدام لك اميمتي؟ شحال كان يدير؟ مسكينه قالت لي في الوقيته اللي كان غلا كان كيدير 70. شوف كاين الناس بسطاء. اش هاد السيد هادي اقسم بالله نكون انا واقف مثلا وعندي الفلوس ولا قادر انني نشري لها، والله تنجروا لها بالرب بهذاك الثمن اللي قال هذا 24، كيف ما كتسانسو 24 قال. ياك وانت عيطتي، انت عيطتي اليوم هذا العام؟ لا مازال. مازال ما عيطتيش. المحسنين تيشروا هنا. شو مسكينه كيشولا غير الناس. عجبك هذا الخروف؟ انا دابا ما عندي والو. ها هو هنا هذا قال هذا شي حاجة ملي بان لي الدري معمر المعقول وباغي يشري، ها هو هنا غنمشيو الشوفه ديالو تبدلت، هذه الشوفه ديالو تبدلت. ها كتيشروا لي الناس انا. واش عجبك؟ شي راه كيتذاكر هو وياه كيقول لي واش ماشي واش، هذا بان لي تدعق، يعني بان لي غيتقولب. ها نقز واحد اخر، ها هو هذا معاهم حتى هو. العين بالنسبة شحال هذا؟ بالنسبة اللي ما عندوش. ها هو اكد لي 24 اصاحبي، ما بغيتش تفهم ليا، كيسولك كيقول لي 24، 24 اصاحبي. 24 غنعطيك 22 تعاونوا مع الدرويشه. يلا قدام. ها تا هنا غيتبدل الموضوع كامل، غادي يتبدل. اللي ما دواش غيدوي، واللي كان قال 24 غيبدل الهضرة ديالو وقت المعقول باش كتعرف الرجال. تعاون على يلا زيد، حيد لي الرباط، حيد لي الرباط. الشيء هو قصده ملي بغى يحيد لي الرباط هو قصده الشيء كي اتاكاه من وسط القضية اللي في وسط المعقول. شي الرجله فين كتبان شي كي اتاكاه. حيد لي الرباط. ها انت المعقولة ما فيش الضحكة باش نتفاهموا. كنت انا والله لا داب الرب هذا ما جاو ال gendarmes. وحيد لي الرباط. ها انت شو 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 دابا علاش غيكذب؟ علاش غيقول 24؟ علاش كيوصل واحد المغالطة لبنادم المتابعين المغاربة كاملين كيتفرجوا في هاد الفيديوهات؟ علاش غادي يكذب اصاحبي؟ راه ماشي رجله هادي، راه ماشي رجله. الرجله غنقول لك مثلا 50 صافي ونسكت عادي، بغيتي ما بغيتيش خليه. علاش غنقول لك انا 24؟ اش غتستافد فاش غتقول 24؟ فقدتي الرجله ديالك، فقدتي المصداقية ديالك قدام الالاف ديال الفيديوهات شايفينهم مع 234,000 قدام الالاف ديال المغاربة. شحال هاد الدرويشات؟ شحال يعطيونا؟ شحال الدرويشات؟ يلا الشيء قال لي غنحسبوا لها بال 37. وكنت انا والله لا دابا الرب. والله عاود واخا يجوا ال gendarmes، يجوا ال gendarmes هما اللي غيديروا الحل، لان السيد كيقول 24 والكاميرا شاداه وكاينين الشهود وتما غيتدخلوا. كيقول 24 وانا سمعت 24 وغنشريه ب 24. والله لا دابا الرب البيع والشراء الشريف، البيع والشراء كيحكموا قوانين تماك هكا من الفراغ. هادشي اللي كيدير خونا هذا، هاد الشناق هذا راه باغي يزعزع الاستقرار ديال السوق ديال المغرب، راه باغي ينوض الصداع. هاد السيد هذا راه كيقول الثمن وفي الاخر كيعاود الثمن اخر، يعني انت كتدبدب في الاثمنه. اشنو باغي توصل الله اعلم. قلتي 24، الله يرحم الوالدين. حتى انا شاد والله حتى قال 24 بالرب وبالكاميرا شاده. شو كيولى بحال المش. ها هو 22 وغينوض واحد الخصيم، والله حتى كاين الخصمان بالرب في المغرب. قال لي غنكمل لك 100 درهم وشري لها. هذا باقي تحت تاثير الصدمة، هذا راه مصدوم، راه مصدوم، كتبان لي الفلوس راه مصدوم. هذا كان 36 راه بزاف عليه، هو 24 وبزاف عليه، 24 وبزاف عليه. دير يلا تروح، شد شد خلاص، حيد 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 وحيد، خلي النمرة الخروف. شو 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 ناري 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 على قطق، ناري الجوع النوع بكى بلا دموع، ناري الجوع واو واو. يا ودي يا ودي يا ودي يا ودي، لا فاعل الخير وتصدقوا وتعشروا وتزكيوا. حول الجفاف حق الرب، لا حول الجفاف تيجي، والله لا حول الجفاف تيجي. وانا قلتي 24، 24 ها هي. قال لي باغي نبيع ب 24، شنو قال لي؟ راه كنقول 24 كي باغي فيه 36. الناس كترجع قول 24 باغي فيه 20، ماشي 24 باغي فيه 36. وقلت لكم اقسم بالله كنت انا الا ما جاو ال gendarmes، والله لا داب الرب، والله تنجبد لي 24 فيل وغدير المرق، وغنجبد الفيديوهات لل gendarmes وغادي يشوفوا داك الفيديو هذاك، اقسم بالله وغيتصنتوا بودنهم، والله حتى غيدير 24. يلا 24 اللي قال ونقضيو مع الغرض. شو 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 عاود دخل هذا، عرفتي شحال من واحد مشى فاك الحاولي، واو واحد ها جوج وواحد اخر ومعاهم واحد اخر. اودي الشناقه الشناقه، والله ما كيعرفوا لا رجل لا والو بالرب. واش قال لك؟ لا ربحك ربحك. شحال بغيتي؟ قال لا ربحك. تما 24 35 انت كي درتي لها، انت كي درتي لها. واش لا يربح تقصير خروج؟ لا بزاف. واحد الحسراف قال لي واش قال لك الله يربح؟ قال لي لا ما قالش لك الله يربح، طلق السيد خروفو. حتى السيد قال لي 24000 ريال، السيد قال لي خذوا ب 24، حتى شمن الله يربح، خذوا ب 24 الله يربح ب 36. بنادم يدخل السوق راسو، بنادم يدخل السوق راسو، ما غيشري ما غيعطي فلوس، وبنادم ما يتصنتش ويدخل السوق راسو بالرب. حتى بنادم يدخل السوق راسو يدير في شغله. السيدة مسكينه طمعات باغا دي حولي. واش هو معلم نفس الدري هذا والله تنفيسه بالرب في البلاصة. قال لي 100 درهم زايدة، والله كنت انا بالرب تنقول انا هانا فوق منه زايد، خلي السيدة دي. ولكن الدرويشه هذه ما نعيدوش ليها، ندوروا لها 100 درهم لواحد نعيدوا ليها. ها هو ولا كيقول لي ندوروا لها 100 درهم لواحد ونعيدوا لها، ها زعما بغى يبين فيها خصيم. اللي عطا الله عطاه، خاصتي الصورة ديالو. تسمع هذا معاه، راه وباش غيخلصوا ماشي ب 24، غيخلصوا ب 36. راه 2000 ريال الواحد ونخلصوا 16 واحد زعما ولا 18 واحد هي 36 وخلصوا لها. بحال هو غيحيد 100 درهم غيولي يبيعوا ب 34. اي مع من انت؟ يلا زيد يلا زيد، جبد 2000 ريال. هذا تا هو خصيم، جبد 4000 ريال معلم. جبد 2000 ريال يلا. يلا زيد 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 يلا. جبد 4000 يلا. زيد. هنا هذا غير message بسيط باش كيبين لك الرجله واللي ماشي رجله. دابا هنا كاين واحد النموذج حي، راجل وكلمه ونفس، وماشي راجل باغي الفلوس وماشي نفس. سالينا الرجله ما كتباع ما كتشرا ما كتباعش بالفلوس. 4000 زيد يلا تعاون مع الدرويش. زيد يلا زيد. هذا تا هو هذا والله الا عجبني هذا الكاسكيطه، والله تنويضي برا خصيم كاينش، والله تناضي. عاوني مع الدرويشه نعيدوا لها. زيد ها يا زيد زيد يلا زيد زيد واحد زيد زيد. وتزيد تاعك. ودي بنادم مكمل ساكن تما ما عندهمش. هذا قالوا لي داخل بخيط كحل، هذا معاه شي، هذا معاه راه معاه. شحال عطيناه شحال عطيناه صاحبي ثاني عطى 100 درهم عطيت 100 درهم كتخاف خايف حتى. نويضين هاد الجوج الله يتنويضين بالرب، والله يتا الرجله كنحييكم. والله حتى كنشوف هاد الفيديو هذا، والله حتى كنحييكم بالرب. واش المعقول هو هذا؟ الله يتحرموا السيدة من الحولي. هاد خونا هذا انا ما حملتوش، هاد خونا هذا ما حملتوش، هذا انا ما حملتوش الصراحة. هذاك الفعل اللي دار. اقسم بالله شي الرجله، والله تنعطي مو داك الحولي ب 26000 ولا ب 24000 ريال وما نديش انايا الايتم ديال السيدة وديال الكلمة اللي خرجت، نخرجها من فمي ولا لا رجعت بالرب. كلمة تخرجها من فمك ترجع بقطيع الراس، والله ما تخرج ترجع بالرب الكلمة من فمي. سالينا قلت نقد بها. واش قال لنا شحال؟ قولها دينا الغرض ولا لا؟ الصلاة على النبي. انت سير قول ليه سير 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 سير، ما بغيتيش تبيع وشاري عجله، سير اصاحبي سير. عطاونا 24، هو يقول عطاونا 24، عطاونا 24. فين هاد المنطقة فين؟ مشينا لسوق بوشان، فين جات سوق بوشان فين؟ فين جات المنطقة ديال بوشان؟ راه نازل بوشان، راه حشومه صاحبي. كنتو تدخلوا هاد خونا هذا شوه بيكم اصاحبي. انا المنطقة والله ما عرفتها فين كاينه بالرب. وكاين السمية ديالها باينة فيها الرجال اصاحبي. علاش خليتو هاد خونا هذا يدخل السوق؟ علاش؟ علاش خليتو هاد خونا هذا يدخل يشوه بيكم اصاحبي؟ كنت جمعتوها في السوق تما درتو 1000 ريال لواحد وخلصتو ديك السيدة مسكينه اللي بقات فينا غادا اوتي. ما تقولش ب 24 الكاميرا. قول هذا عطاونا 24 وما قنعتنيش. الله يرحم. ما تقولش هذا ب 24. عطاونا 24 وما قنعتنيش. واحد خوتي هو اش كيقول الله اعلم. بغينا ثقتكم. المصداقية. هاك يا امي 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 فين هي؟ زادت. تعالي. امي امشي. بقات فيا السيدة اقسم بالله بقات فيا. هاك هاك هاك. ها هي 4000 ديالي. علاش؟ حيت هاد الناس هادو ما